بعيط عشان حاجة. ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل؟ يلا فوق كده. اتضايقت قوي فعلا وكنت عايز افهم هو بيعيط ليه، بس الولد ما كانش عايز يفهمني. فضلت اهزر معاه، عايز اقول لكم حبيته جدا، والولد ده فعلا من احلى الاطفال اللي شفتهم. ايه رايك؟ جميل بجد، تسلم ايدك. حبيب قلبي. يلا يا ماما. استني بس، استنى انا بصوره فيديو. بجد؟ والله. بس انا مش هدفع ال 2000 جنيه. ولا عايز فلوس الحلاقه اصلا. بجد، وربنا يحفظه لك. جميل جدا. هتبوسه بقى؟ حاجه تاني؟ تسلم ايدك.